جميع المقابلات اللي كنلعبوا مهمه، surtout مقابلات ديال المجموعات، لان كل مقابله كتلعب على حده، كل مقابله عندها الجزئيات ديالها. كنظن بانه السؤال ديال الربح، فكنظن بانه حنا بالنسبة لنا نقطة غتخلينا بان نفوزوا، لانه كاع نقدروا كاع نفوزوا، ولكن الا فازت غانا غيدوزوا premiers. C'est des matchs à négocier. بالنسبة لي، كيف قلت، المقابلات ديال المجموعة كتلعب بواحد الطريقة اللي هي الحمد لله الفريق ديالي monte en progression، وهذا هو العامل اللي كنا كنقلبوا عليه، لان je préfère je commence progressivement dans la compétition على نبدا بواحد l'intensité ونبدا بواحد النجاعه ونبدا بهذه، ولكن en fin de compte تغيب عليا النجاعه في المقابلات الاخرى. الحمد لله on se prépare. حنايا حتى شي مقابله ما عندنا سهله، مقابلات كلها ديال la Coupe d'Afrique، لانه ولا بغيتي تكون champion ولا بغيتي تكون تلعب ادوار طلائعيه، فكنظن بانه خاصك تجري match par match، وكاع المقابلات خاصها تكون مهمه، لان même que الى حجزتي ستة نقاط، فكنظن بانه même qu'on a gagné le Ghana، غيبقى عندنا match contre la Tanzanie au cas où défaite. اذا خسرنا مع la Tanzanie وربحات الغانا، c'est toujours la même chose، غنقدروا نكونوا حنا ال deuxièmes. فلهذا فكنظن بانه كيف ما صرت في الندوات السابقه، مقابله اللي غتلعب مع la Tanzanie بحال بحال غانا، بحال بحال غومبيا، وديك الساعة ان شاء الله باذن الله من غنتكاليفاو ان شاء الله ال deuxième tour ولا le quart de finale، غتكون عندنا رؤية اخرى، غيكون عندنا استراتيجي اخرى، غيكون عندنا plan de jeu اخر، لانه les matchs اللي كيتلعبوا ديال les quarts de finale، demi-finale، c'est des matchs tranchants، ولكن لقاء مجموعات فكنظن بانه des matchs اللي كيتلعبوا على جزئيات، c'est des matchs اللي كتلعبهم و il faut les négocier match par match. تماما، لانه كيف ما نقولوا فانه on joue une compétition des U20، il n'y a pas une assez de maturité، لانه كيف ما كنعرفوا parfois l'émotion كتغلب على اللاعبين، لانه ما كتلعبش مع des joueurs اللي كيكونوا matures لا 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 mentalement. On a préparé les joueurs، on a essayé ديال نصلحوا les lacunes اللي كانوا عندنا، نحاولوا، لانه غابت علينا النجاعه. بالنسبة ليا deux matchs باش تيح لك واحد 10 occasions ولا 11 ولا 12 occasions اللي كيكونوا concrètes باش تماركي وما كتسجلهمش، فكنظن بانه هذا هو العامل الاول اللي خاصنا نصلحوه، هو تكون عندنا النجاعه devant le poteau نقدروا نسجلوا. كيف ما قلت لك، المقابلة ديال طنزانيا غتكون صعيبه، لانه طنزانيا غتلعب le tout pour le tout. حنا il faut assurer la qualification. كيف ما قلت لك، الهدف ديالنا هو نتكاليفاو ال deuxième tour. On sait jamais ال déroulement ديال الماتش كيفاش غيكون، ولكن عندنا واحد الرؤية مستقبلية على المقابله، عندنا واحد الرؤية مستقبلية على الخصم. On a analysé l'adversaire comme il le faut. L'adversaire، c'est pas un adversaire اللي هو سهل، c'est un adversaire redoutable، لانه peut-être premier match من اخطاء فردية يقدر la Tanzanie بانه يخسر، ولكن pour le deuxième match ils ont récupéré، لان شفنا deuxième mi-temps كانت بالنسبة la Tanzanie وقدر يخلق جميع عديد من الفرص. حتى بالنسبة لل problématique اللي كانت عندهم au niveau de la défense، فكنظن بانه قدروا يصلحوها. فلهذا حتى هما une équipe اللي هي قويه، équipe اللي غتلعب le tout pour le tout pour la qualification ديالها، ولا سيما عندها نقطة وحنا عندنا 4 points. Tous les coups sont permis، ومازال اللعب في هذه المجموعه. كيف ما كيعرف الجميع، المجموعة اللي توازنا بها حنا في مجموعة قويه، وهذا كيدل على بان من خلال النقاط اللي ديال الفروق كتبين لانه كاينين مجموعات اللي تحسمت فيهم la qualification قبل، نظرا ل parfois les quelques équipes اللي ارتكبوا اخطاء ما نقصوش من القيمة ديالهم. ولكن ملي كتكون بحال هاد les compétitions و tu négliges le détail وكتخسر المقابلة والمقابلة الثانيه، فكنظن بانه كتكون عندك ال relâchement. المجموعة اللي حنا فيها، les équipes كلهم ils croient toujours à leur qualification، منهم حنا. فلهذا المقابلات كلها صعيبه، كيف مقابله ديال la Gambie، كيف مقابله ديال le Ghana، غندخلوا ب la même détermination، غنكونوا ان شاء الله باذن الله ب le même état d'esprit. كنتمنى ان شاء الله باذن الله ما تغيبش علينا النجاحه، لان حنا كيف ما كيعرف الجميع، لا المقابلة ولا المقابلة الثانية كنقوموا بمحاولات وكنوصلوا ال poteau، ولكن fin de compte on n'arrive pas à marquer. نتمنى ان شاء الله باذن الله يحالفنا الحظ، لانه بحال حتى هاد les compétitions كيكون le mental، كيكون le technique، كيكون le tactique، كيكون le physique، ولكن fin de compte كاين واحد العامل اللي هو مهم، اللي هو la chance، الحظ. الحظ مين ما كيكونش معاك، فكنظن بانه نتمنى ان شاء الله الحظ يكون غدا معنا ضد الفريق التنزاني باش ناسيريو la qualification ديالنا. وكيف ما قلت لك، pour gagner une compétition بحال هكا، فكنظن بان qu'il faut affronter les grands، il faut pas se cacher، لان اليوم ولا غدا كاينين. انا ما كنبغيش ندخل في هذوك الحسابات، لا ربحت هذه وخسرت مع هذه نتلاقى مع هذه. انا je prépare mon équipe selon l'adversaire. لعبت مع الكاميرون، لعبت مع غانا، لعبت مع نيجيريا، لعبت مع ما من بغات في القارة الافريقيه، فكنوجد الفريق ديالي على حساب الفريق الاخر. كنتمنى ان شاء الله باذن الله الحظ يحالفنا ونكونوا في النهار ديالنا. باش نقدروا ان شاء الله باذن الله نسعدوا المغاربه، لان كنشوفوا في نواديبو الجالية المغربية اش دارت علينا، رغم ان كنكونوا في les hôtels à minuit، ولكن كيجيو الناس وكيساندونا. فهاد الناس ما خصناش نبخلوا عليهم، على الاقل يفرحوا، لانه الانتماء ديالنا للمملكة المغربيه، كيف قلت لك، شرفيه شريفه علويه. كنتمناو ان شاء الله باذن الله نفرحوا هذا الجمهور ان شاء الله باذن الله، ويكون ان شاء الله فرحان بهاد la génération، ولما لا نحققوا اللقب، لانه c'est des matchs à gérer match par match. peut-être كتبدا خايب ولكن تسالي مزيان، peut-être كتبدا مزيان تسالي خايب. حنا هذا هو العائق اللي ما بغيناش يكون عندنا، هو نبداو مزيانين ونساليو خايبين. il faut une concentration totale pour assurer ان شاء الله la qualification pour le quart de finale مين كيكونوا les circonstances كلهم favorables. لانه بالمناسبة je tiens à remercier la Fédération royale marocaine du football au nom de son président M. Fouzi Lekjaa pour sa génération, pour sa générosité, pour son implication، لانه الحمد لله حنا في المغرب كنتوفروا على من احسن المراكز، l'infrastructure الحمد لله في المستوى الكبير. عندنا une génération qu'on a récoltée اللي هي formée، لانه اليوم ولا غدا من غبنا هذه saison on était en train de préparer des générations اللي يكونوا قادرين بانهم يلعبوا في ال football africain، surtout le football africain. كنعرفوا بانه اليوم le football africain ديال الامس هو un football اللي كيتعتمد على الخشونه، plutôt pas الخشونه، ولكن تعتمد على les duels. الحمد لله حنا الا جينا نديرو des stats pour les matchs ديالنا، ف la plupart ديال les duels حنا اللي كنربحوهم، فهذا ما كيشكلش لينا عائق. c'est pour ça on a formé une très bonne équipe. بالنسبة ليا الضغط ما غيكونش لينا، لان le contexte ديال le CHAN، بما اننا كنتفرفوا على la meilleure championnat اللي كاينه في l'Afrique، كنتوفروا على les meilleurs joueurs، ف le contexte c'est différent، لانه ملي كتلعب مع des joueurs اللي qui sont pas matures، ماشي هو كتلعب مع des joueurs اللي كيكون عندهم certaine maturité. بالنسبة ليا les joueurs ديالي، فكنظن بان حنا كنهيئوهم match par match. déjà كيف قلت لك la formation عاوناتنا، déjà le groupe، لانه la plupart ديال هاد les natifs كان عندهم un déroulement في les équipes nationales ديال les U15، les U16، les 17، les 18، واليوم هما في les U20. فكنظن بانه هذا كيعطينا واحد forte chance باننا نكونوا parmi les équipes اللي غتكون ان شاء الله باذن الله في le carré d'as. لهذا حنا كنجيريو le match ديالنا match par match، وكنتمنى ان شاء الله، لان الضغوطات كتكون علينا، وبالنسبة ليا حنا ما عندنا حتى شي ضغوطات، لانه وجدنا comme il le faut، اللاعبين عارفين واعيين بالمسؤولية اللي عليهم. حتى بالنسبة les matchs اللي جينا نشوفوا، كيف ما قلت لك، فالمقابلات اللي لعبنا، فلعبنا مع اللاعبين اللي هما عندهم قامات كبار، لعبنا على لاعبين peut-être il y a، ما ندخلش في هذا الشيء، ولكن نقدر نقول لك بانه كاين واحد le doute ديال اللاعبين اللي كيكونوا كبار، ولكن الحمد لله اللاعبين ديالنا رغم السن ديالنا، لان الا جينا نشوفوا la moyenne d'âge اللي عندنا في l'équipe nationale، on a que deux joueurs، que 4 ولا 5 joueurs اللي هما 2001، اللي هو le natif اللي خاصو يلعب، ولكن la plupart des joueurs ils sont constitués 2002، 2003. اذا عندنا moyenne d'âge صغير ولكن efficace، un moyen d'âge اللي ما كيخافش، un moyen d'âge اللي عندنا عارفه شنو عليه. فلهذا ما تكونش الضغوطات، بالعكس، فالضغوطات تقدر تكون على الفرق اللي هي les équipes adverses. علينا حنا ملي كيكون عندك un groupe homogène، كيكون عندك un groupe اللي هو عنده un déroulement، عنده دراية بالمنافسات، فما كتكونش ضغوطات. الا بغيتي تفوز اي édition ولا اي مسابقة من هذا الحجم، فخاصك la plupart ديال هاد les points ولا هاد les paramètres ولا هاد les critères de réalisation خاصك تكون انت ميتريزيهم. الحمد لله اليوم كيف ما قلت لك عندنا فريق شاب، عندنا فريق اللي هو عارف شنو باغي، فالضغوطات ما عمرها تكون علينا. وكنتمنى حظ سعيد حتى المنتخب ديال U17 اللي غيلعب، لانهم ils ont préparé comme il le faut، وان شاء الله باذن الله الكره المغربية غادا في واحد القفزة اللي هي كبيره، وحنا ان شاء الله باذن الله ناسيريو هذاك la progression اللي كاينه في le football marocain. اليوم الشان on est vainqueur deux fois، ça fait 16 ans qu'on n'est pas qualifié، on est qualifié، وبرهنا في les deux matchs الاولين باننا نستاهلوا نكونوا هنا. دزنا في un contexte اللي هو ديال Nord Afrique اللي كان صعيب، لانه كاينين les contraintes ديال كوفيد، كانوا des blessures، كانوا des contraintes اللي هما énormes، ولكن رغم هذا الشيء فاحنا تكلاسينا حنا الاولين. اليوم جينا وبرهنا، وباقي بانه مقابلات عندنا باش نبرهنوا وباش نكونوا ان شاء الله باذن الله، لانه كيف ما قلت لك الا بغيتي تفوز بهذه المقابلات وبغيتي تفوز بحال هاد les éditions، il faut pas négliger le détail، وهذا le détail هو اللي كنميتريزيو. كنتمنى ان شاء الله باذن الله كيف ما قلت لك يحالفنا الحظ، لانه الحظ غاب علينا في المقابلات الاولى. كنظن بانه غنتمنى ان شاء الله المقابلة الثالثة يكون عندنا النجاعه وتكون عندنا l'efficacité. الحمد لله حنا مستعدين لاي مباراه، والحمد لله الدراري كل واحد وعارف شنو خصو يدير، كل واحد عارف المسؤولية اللي عليه، والحمد لله حنا راه groupe soudé، كلشي كيبغي بعضياتهم، ما كاين زعما واحد ما كيبغيش الاخر ولا، كلشي الحمد لله مزيان. كنتمناو ان شاء الله من المباراة الجاية ان شاء الله. نفوزوا عليهم ان شاء الله، وكنتمنى الجمهور المغربي يبقى متبعنا حتى لاخر لحظه. وان شاء الله ناخذوا ال qualification ان شاء الله ونمشيو لل finale ان شاء الله.